السلام عليكم، معكم هنودي اوسم، واهلا بكم في حلقه جديده من برنامجنا اللي ما له اسم. حلقه اليوم راح يكون ضيفنا سبوكي. تكلمنا مع سبوكي عن شخصيته كيوتيوبر والتغييرات اللي مر فيها، وبرضه تكلمنا عن موضوع الماسونيه واثاره الجدل. كثير قبل فتره كانوا يقولوا انه سبوكي ماسوني، وهل من جد سبوكي دخل الماسونيه؟ حبينا نعرف انه هذه المواضيع. على العموم لا تنسوا لايك سبسكرايب، وخلونا نبدا الحلقه. اوكي يا اخوان، السلام عليكم، اهلا بكم في حلقه جديده من برنامجنا اللي ما له اسم. ضيفنا اليوم يا اخوان الغني عن التعريف، سبوكي. الله، ويلكم يا حبيبي يا حبيبي، الله يسلمك. حياني وحياك الله في حبيب هذا حبيب. المكان الجميل. حبيب، نورتنا. طبعا سبوكي هو اول ضيف انا اتاخر عليه. كل يوم اقول له موعد واتاخر. الحمد لله اني قلت هذا الشيء الصراحه. ايه لا ما عليك. شوف انا حسيت لوهله، يعني لوهله جياني شعور انك بتسحب سحبه اليمه وبعيش معها للابد. لا والله حسيت انا شيء. لا لو تلاحظ ترى انا مخليك في اخر حلقه في رمضان، ترى يعني كاتبك من اول مخليك في اخر حلقه، يعني سيف ذا بيست فور لاست. الله، هذه اخر حلقه في رمضان نقول ان شاء الله. إيه. نقول ان شاء الله في عوده وما نسحب ان شاء الله. طيب اخبارك؟ ان شاء الله تكون تمام، امورك تمام. يعني مرتاحين في اليوتيوب اللي صراحه نتمنى تنزل فيه ترندات، شي تحديات. لا انا نايم اليوتيوب حاليا. اي والله. اوكي خلينا نخش في الاسئله الان. في سؤال قاعد، في كلام قاعد يتكرر كيف في اخر فتره، كثيرين قاعدين يقولوا سبوكي يتغير. ايش رايك في هذا الكلام؟ والله رايي فعلا انا تغيرت وايد يعني جميل. انا ساعات والله العظيم اشوف نفسي قبل وبعد الاحظ التغيير. حتى بجاوب على السؤال، الجواب جميل الصراحه، فقاعد اركب الكلام. لا خذ راحتك. بهند احس ابي اشيل فيديوهاتي القديمه كلها اسوي حق كل فيديوهاتي برايفت، عشان على الاقل عقب سنه الناس ينسون هالشيء لهالدرجه. يعني احس صدق اني تغيرت، اللي واضح التغيير واضح. انت قصدك انه تحس تبغى تشيل الفيديوهات القديمه عشان الناس لا تقول لك انه يا اخي انت كنت كذا، الناس ما تفهم انه هذا شابتر في حياتك، فاهم؟ يعني انت تتغير مع الوقت. عدل. يب يعني حتى انا ترى تقريبا عندي شابترات كثير في قناتي، عارف؟ يعني انا مو نفس اللي كان في 2019، مو نفس اللي كان في 2018 17 16. فكلنا نتغير مع الوقت، خصوصا لو انت يوتيوبر غصبا عنك تتغير، فاهم؟ اعتقد لخصنا الموضوع ببساطه ان الواحد يتغير، وممكن صدق يتغير للأسوأ، بس احنا نعمل جاهدين ان احنا نغير نفسنا للافضل. صحيح، اكيد اي واحد يوتيوبر واحد في السوشيال ميديا دائما بيغير نفسه للاحسن، فاهم؟ من كل النواحي. صح. يب ايش قصه الماسونيه اللي كانت منتشره عنك اخر فتره؟ بليز اشرح لنا. الناس وقتها، انا ما ادري عنك. شوف انا ما يعني شفت مقطع من مقاطعك، وكم مقطع انت سويت تكلمت عن الموضوع. الناس ترى اشغلونا في كل مكان، في السوشيال ميديا، في اليوتيوب. الناس اللي تسوي ثريدات في تويتر، اللي يتكلم يقول هذا مسار ماسوني بالادله. انا بوجهة نظرك في الموضوع. كانت اغنيه، يعني هي في البدايه كانت اغنيه. حلو. وجهت اغنيه حق شخص، يعني سجلت اغنيه موجهه حق شخص. في الاغنيه من كثر ما انا داش فيلينج يعني في الاغنيه، كنت اقول انه طبعا مسحت الاغنيه لان قلت فيها كلام مشبوه الصراحه. اوكي. فقلت في الاغنيه انا كذا ماسوني، والماسونيه تناديني وما اعرف ايش. اوكي حلو. كلام عابر الصراحه، لانه في ناس يعني كانت تقول انه شوفوا كان بيقول زي كذا وحط العين، خلاص هذا باين انه ماسوني. في ناس سوت ثريد في تويتر، وفي ناس كانت قاعد تترجم كلامك غلط. يا الله، في ناس قاعد تترجم اللاينات اللي قاعد تقولها بالانجليزي، ترجمها غلط. يا اخي كنت اضحك لانه هم ما يعني في كلمات ترى يعني ما ينفع تترجمها بالعربي، عارف؟ لها معنى خاص بالانجليزي، فلما تيجي تترجمها بالعربي يصير المعنى غلط مره. ففي ناس كانت تترجم كلش. يب في ناس كانت تترجم كلامك غلط. انا قاعد اقول اوكي هو قاعد يغني، ترى هذه كلمات تنقال في الاغاني، فاهم؟ على حسب التوجه اللي هو بيغنيه، فاهم؟ مو مشكله ايش كان التوجه اللي بيغنيه. بس في ناس كانت تقول هذا قال كذا، يعني هذا ماسوني، هذا يعبد الشيطان. ما يفرقوا بينهم اصلا. هو شوف، فيها مسؤوليه كبيره علي انا من الشخص اللي يعني يقول الكلام هذا، بعد لازم انا حاسب ايش قاعد اقول. فنزلت اغنيه عليها صوره عين واحده، او لا سوري، صورتي انا وبيلي ايليش.
اوكي. جزئين، يب. حطيت فيها شيء ماسوني، ما حطيت فيها ولا شيء ماسوني الرسمي اذا ما خاب ظني، او الثمنين اللي سويته حق الاغنيه. انا ما اتذكرها زي الناس، بس يعني كنت شايف الصوره حقت بيلي ايليش، كنت حاطها في البوستر او الكفر ارت، بس ما افتكر صراحه كيف كانت العيون اللي في الرسمه. انا اقول لك انه ما فيها عيون، اوكي، ما فيها يعني شيء ماسوني، بس اللهم نص وجهي نص وجهها وكذا مركبين وما اعرف ايش وحاط وراي فينوم ومن راس فينوم، يعني مسوي تصميم في النهايه كان ثمنيل. اوكي. استغرب ان الناس عقبها ايوه ابتدوا موضوع ماسونيه بدون ماسونيه. يا سلام. ايه بدون ماسونيه، فتحوها موضوع ماسونيه بدون ماسونيه. انا قلت الحين هني انا سويت شيء يمكن اتمنى اني ما اعيده مره ثانيه، اني اشخصنها مع الكومنت. اوكي، بس بعدها انت قاعد تحط في كل كفر كنت قاعد تحط عيون، ليش؟ عادل يا عشان اوريهم انه يعني انا اقدر اسوي اللي هم يقولونه بشكل واضح. يعني اذا واحد بيقول لي مثلا انت ماسوني، بسوي له حركه المثلث والعين، بس بختبر هل هو يحس انه مثلا الماسونيه لهالدرجه حقيقيه شيء او انه شيء يخوف حقيقي وشيء يخوف. تبي الصراحه بعد كنت يعني مشخصنها وايد من المتابعين، ابي اوري الناس ان هاي شيء مو شيء، ترى مو شيء. بس ما تحس انه كان غلط يعني؟ فاهم انك يعني تحط علامه الماسونيه والعيون، انه يعني اوكي شوف انا ما اؤمن بموضوع انه لا تسوي زي كذا عشان في ناس صغار، بس فعلا يعني ما تحس انه عشان في ناس ممكن تفهم غلط، فاهم؟ خلينا ما نقول بس صغار، يعني اي احد من اي عمر، فاهم؟ ما تحس انه كان في مسؤوليه عليك انك قاعد تحط العيون كم مره تحس لا المفروض ما تسوي زي كذا؟ 100%. انا ما بقول لك انا ندمان لانه خلاص هاي الشيء صار، بس بقول لك انه علمني يعني علمني انه ما اكرر مثل الفعل هذا ولو باي صوره ثانيه. سواء ماسونيه سواء يعني انت، انا بقول لك شيء، اذا واحد صغير ما برد على نفس الوجهات النظر اللي انت قلتها، لانها انا متفق وياك عليها. بس انا نفسي اشوفها غلط دي وجهة النظر هذه يعني الصراحه حقت الصغار، بس كمل. مو مشكله الصغير بيشوف، بس الصغير بيشوف المشكله انه يقرا. يعني اذا شاف رسمه عين وما ادري شنو ما بيفهم الا لما يقرا الكومنتات. هذا بعد يعني بعد مسؤوليتي اني احافظ على مثلا نظافه الكومنتات وكذي، لكن بس كنت بواضح انه خروج بسيط عن نمط تفكير معين، بس خروج بسيط كذي انك تسوي روحك انك مع ناس، او تبين للناس فكره معينه ممكن الناس ياخذونها كحقيقه مطلقه، ان انت ماسوني انت كذي، ولو قلت ولو اعتذرت ولو حطيت ولو سويت انت ماسوني. وفي ناس لا، في ناس شافوها ان هذا قاعد يستخف فينا، قاعد ينزل الاغاني هذه ومو مفتكر في كلامنا، انا بلغي اشتراك اليوم، انا بامشي. وفي وايد ناس مشت يعني وايد. ايوه ما تحس بصراحه انا ما كنت محترف في الموضوع يعني. حتى الاغاني اللي نزلته والله كنت انزلها بس معصب زعلان، حالتي حاله ما ادري كان فيني نفسيا، كان يلعب فيني دور غريب. ما في ناس في ناس كانت تقول سبوكي كان بيسوي إثارة جدل، ايش ردك عليهم؟ لا والله ما كنت بسوي إثارة جدل. يعني من يبي يثير جدل بالطريقة اللي انا سويتها؟ اللي يثير جدل يثير جدل باشياء. حاليا إثارة الجدل انت تشوفها في التيك توك وفي يب فاهم عليك انا فاهم. يب بس إثارة جدل لا انا الحين ما اعتقد اني كفرت عشان فاهمك. اطلع قدام الناس واقول انا كافر وخلاص انا كذي وانا مو مؤمن وانا ملحد. ما اعتقد، لا. فتحس انه اللي اثر عليك وقتها انه يعني تحس انك يعني وقتها ما كنت كويس، او نفسيا ما كنت كويس يعني؟ يا كنت تعبان وايد. انه في وايد. واشوف انه في ناس يا اخي انا قلت وجهة نظري على الموضوع اول ما تكلمت في فيديو. الناس كثير كانوا قاعد يسألوني وقتها، يا اخي الناس تبغاك نفس الشيء طول الوقت، فاهم؟ ان تبغى تحدك على نفس الشخصيه هذه خلاص يعني، فاهم؟ مثلا خلينا نقول على سبيل المثال انت قاعد تمثل دور مهرج مثلا، او انا وانت او اي احد السوشيال ميديا كذا قاعد يمثل دور مهرج،
الناس تبغى يفضل طول حياته دور المهرج هذا، فاهم؟ اللي يضحكم طول الوقت، ما يسوي اي شيء ثاني غير كذا. يسوي اي شيء ثاني غير كذا في حياتك خلاص يعني انت انت تغيرت، انت والله صرت انسان ثاني، انت صرت ما عاد تقدرنا. احس نفس الموضوع يصير مره مع ناس كثير، مع يوتيوبر كثير، انه الناس تقعد تحسك انه انت ما انت انسان، انت بس كيف اقول لك، شخصيه خياليه عشان هم قاعدين يشوفوك في اليوتيوب وما يعرفوك في الحقيقه، فاهم؟ فيحسبوك انت هذا الدور اللي قاعد تأديه، هذه حياتك، فاهم؟ ما يحسوك انه انت عندك مشاعر. فانا الشيء هذا يزعلني كثير لما اشوفه مع اي مشهور، مع اي ممثل، مع اي احد يعني في الحياه. انا اشوفه مره يقهر الموضوع. فانا كان قاهرني موضوع انه الناس كانت قاعد تقول اوه سبوكي تغير، ما عاد صار يصلي على النبي. يعني ايش، هل هذا الشيء الوحيد اللي زعلك؟ يعني المشكله تلقى نفس الشخص اللي يقول سبوكي ما عاد صار يصلي على النبي، تلقاه هو خربان في حياته بس، فاهم؟ كذا طالع يقول يا شيخ ما عاد صار يصلي على النبي، يلعن القهر يا شيخ. طيب يا ابن الناس، انت شوف حياتك يعني. اوكي هو ما بيصلي على النبي، مو شرط، هو قاعد يقدم محتوى صراحه يعني. انا شايف انه ده الشيء، هو قاعد يقدم محتوى، مو شرط يدخل الدين في الموضوع. يا شوف في ناس ما بقول لك يدخلون فلوس من الدين، بس هاي محتوى. في ناس تحب تتابع مثلا افتاء، قرآن، صلاة، ما عندي اي مشكله وياهم، وانا اتابع هالشيء يعني في وقت فراغي. اذا اتابع اسمع قرآن، ولا طالع لي الناس قاعد يصلون في محتويات يعني دينيه كامله. وشوف انا بقول لك شيء، الناس تحب الشخص مو المثالي، اللي مركب على هواهم. بالضبط صح. بعض يب يبون واحد يريحهم من ناحيه انه هاي صلى على النبي، واو هاي قال لنا كذي يوم من الليل. ما اعتقد الناس يهتمون شلون تلقي المقطع، بكيف بكثر اهتمامهم كيف انت تطلع، كيف انت صح باين لهم حقيقي. انا باين واحيانا الناس تبي تسمع الكلام اللي في مخها، فاهم؟ يعني هو شايف ذا الكلام في مخه هذا، بس ما يبي يقوله، يبقى احد يقوله، فاهم؟ وهذا شيء احس كلنا مثلا كصناع محتوى تعلمناه، انه just be yourself. بالضبط. and if you have to be someone else, just make it a character and just يعني خلى شخصية تلعب دورها. مثلا عندك لعبة تلعبها وهي لعبة الرسام مثلا. يعني اضرب مثل في حمان مثلا، اقرب مثل حمان كان اذا يلعب لعبة الرسام يلبس له شنب ويلبس كبوس، شخصية الرسام يسوي نفس الرسام. ايوه يلعب كاركتر يعني، مهما يلعب كاركتر. فهني الناس بعد ترتاح. الناس ترتاح انه هاي مو بهو، بعد يجيهم اطمئنان انه هاي مو بهو الصجي، مهما سويت شيء مثلا اجي ولا زعلهم، لكن يرتاحون ان هذا مو انت. لهذا السبب يعني الفيسلس يوتيوبرز هالايام، اللي هم الناس اللي ما يطلعون وياهم، ترى حياتهم ثانية عن اي واحد انت تعرفه يا ابو هند يوتيوبر يطلع وجهه. يب انا قعدت اقول الكلام ده نفسه البار يوتيوب كثير مره، فاهم؟ قاعد يحكيني انه يعني ما حد يعرفه حرفيا. قول له انت مره مرتاح يعني، الناس حرفيا ما تقدر تتدخل في حياتك الشخصيه، ولا يعرفوا ولا شيء عنك، ولا حتى في يوم ممكن يحكموا على شخصيتك، مستحيل. ترى ذا مره شيء يعني مريح بشكل مو طبيعي. الناس ما تعرف قديش هو مريح. بس تعرف نفس الشيء انا كان يواجهني ايام زمان يوم كنت انا اسوي زبد. الشيء مرة خلاص يعني أزمني. الناس كانت تحسبني أنا الشخص اللي بس يزبط طول الوقت، عارف؟ اللي دائما معصب ودائما يزبط. الناس حدتني في هذا الموضوع، فاهم؟ إنه أنا بس أزبط وأعصب وبس كذا، فاهم؟ أنا مو زي كذا. أنا ماني زي كذا، أنا أبدا ماني زي كذا. بالعكس أنا يعني في حياتي الحقيقية أجامل الناس كثير، بس أحيانا لما أشوف محتوى أبى أزبد عليه، فاهم؟ أحس بطلع اللي في خاطري. فانا وقتها عودت الناس على ذا الشيء، واحس مره غلط انك تعود الناس على نفس الشيء. احس نفس الشيء صار معاك انت، لانه زمان يعني كانت شخصيتك مختلفه عن الان. اوكي فزمان اي انا كلامك صح، شخصيتي عن زمان كانت غير، بس انا على نقطه اني اعود الناس على نفس الشيء، انا عندي طريقه في تقديم المحتوى شوي غريبه يا اخي. اذا طحت على شيء اواصل عليه مده مو طبيعيه. مثلا اول ما بدات الرياكشنات تصير سالفه في اليوتيوب، بديت اطق رياكشنات
حلو. وكانت والله العظيم بوهن كنت لما اصور الفيديو قاعد اقول لنفسي ايش الغباء اللي قاعد اسويه. زي الرياكشن اللي والله طالع في مقاطع العظيم. وبس ما تسوي شيء. ما تسوي شيء. المشكله اوكي انا بس بطالع مقطع، المقاطع اللي اشوفها خايسه كانت شنو؟ إيه شفت ناز ايش كان يب. يطالع؟ يب كنت اطالع نفس الشيء يعني كان ترند ودشيت عليه. يب فورتنايت جات دشيت عليها. بعدين طلع من راسي انا بسوي تحدي سميته الهاتريك، يعني 3 مقاطع في اليوم دش عليه. بعدين لا انا بالنسبه لي اشوف ان المتلقي اللي يبي ياخذ محتواك يشوفه يستانس، يبيه في وقت معين بنمط معين وتريح باله بالاستمرار انت. بس ما تحس انا والله تعبت الناس وياي والله. بس ما تحس انه كان غلط انك دائما تركب الترند؟ يعني احس يعني وقتها اذا ما في ترند فانت تطيح، فاهم؟ يعني اذا تعود الناس يب اذا تعود الناس على انك دائما ترند. اول ما بدينا ايش قلت لك ما في ترندات. يب لان توني اليوم مستوعب والله العظيم في هاي الفتره ذي البسيطه اللي انا فيها الحين في اليوتيوب قاعد استوعب فعلا انا من في اليوتيوب ايش كنت اسوي، شنو كانت هويتي في صناعه المحتوى. ما كنت اركز على سلاسل، لان كل ما انزل سلسله اقوم هاي شيء غلط فيني، اقوم اقرا كلام سلبي. هذه مشكله اخذه بعين الاعتبار. اخذه بعين الاعتبار انه لا هذا مو كلام سلبي، هذا انتقاد يا عزيزي، لا هذا كلام سلبي ما منه اي فائده. يا ما بيوديك ولا اذا بيسوي فيك شيء بيخليك توقف شيء. صح متعدله. صح كلام السلبي اللي ما هو انتقاد فاهم؟ كلام السلبي يب. الانتقاد يخليك تواصل، يخليك مو بس يفتح لك افاق الانتقاد البناء، يفتح لك افق جديد انك تفكر انه، وهاي ترى نادر يعني انا في حياتي نادر ان احد ينتقدني انتقاد جدا بناء. ما يقول لك هو الشخص اللي من جد يبغاك تتطور، فاهم؟ تتغير للاحسن فعلا. بس شيء كويس انك يعني فعلا. قاعد تطالع في اللي كنت تسويه زمان. انا برضو احيان مره كثيره اطالع في ليش كنت قاعد اسوي وايش قاعد اسوي الان، وش المفروض اني اسوي في المستقبل. شيء كويس احس كي توقف مع نفسك، فاهم؟ مو بس في اليوتيوب، حتى في حياتك، فاهم؟ تقول اوكي انا لازم اسوي زي كذا، لازم اغير من كذا. فشيء كويس انه الواحد احيانا يعني ياخذ نظره عن بعد على كل شيء كان قاعد يسويه. وصلنا لهالحد بسبب التغيير. يب الناس بتكبر بالتغير، يعني في ناس وايد بعدين بيعرفون ان هذا طبيعي، لكن هي كذي الدنيا. في ناس ما بيفهمون، بعدين بيفهمون، بعدين ما بيفتكرون في الموضوع. بالضبط حقيقي. خلاص صار اللي صار. اوكي. كلمة أخيرة حاب تقولها للجمهور او الناس اللي تتابعك؟ شباب لا تتغيرون علينا، ترى احنا دائما نحاول نسعدكم وخلكم دائما اوسمين دائما. لا اسمين اوكي خلاص مو مشكلة، خليهم موسمين. الله يعطيك العافية حبيب، شكرا انك خليتهم موسمين. ما قصرت. شكرا سبوك انك كنت معانا، واسف اني تاخرت عليك كثير. شكرا على الاستضافه. ابد عادي يا ريال، معليش مبروك التخرج يعني. الله يبارك فيك. لا الله يبارك فيك والله. شكرا والله شكرا سبوكي حبيب. شكرا انك كنت معانا، اتمنى لك كل الخير والتوفيق. وبس يا اخوان جمعين، كانت هي نهايه المقطع. تسووا لايك وسبسكرايب. قناه سبوكي تحت في الديسكربشن. يلا سلام عليكم. سلام.